غيكون طلع ليك هاد المنشور هذا ديال سكان الحظيرة الكبرى، سكان سبيطار الحماق اللي حدانا. قال لك ان موقع عالمي يضع الجزائر العاصمة كثاني احسن وجهه سياحيه، وهذا الموقع العالمي هو سكاي سكانر. غندخلوا سيدي ونقلبوا بالعنوان اللي داروا ونكتبوا حدا سكاي سكانر باش يطلع لنا ديك ال post اللي حطاتو هاد سكاي سكانر، نشوفوا واش بصح حطات هاد ال post هذا، واش بصح كتعتبر الجزائر العاصمة كثاني وجهه ليها. وهنايا غنلقاو التصنيف ديالها الاحسن الوجهات السياحية في سنة 2024. كما كتشوفوا هادو هما المدن اللي كيتم البحث عليهم في الانترنت وكيشوفوا الزيادة ديالهم في سنة 2024، وهذا كيعطيك زعما متوسط ديال التكاليف اللي غتحتاج في هاد المدن، يعني للرحلات الرخيصة باش الا بغيتي تسافر كتشوف على حساب ال budget ديالك. كما كتشوفوا ما كايناش هنايا كاع الحس ديال الجزائر العاصمة. وهنايا غنزيدو نتاكدو، غنمشيو لشات جي بي تي ونحطو له نفس العنوان ونتسناو منه يعطينا المعلومات ونشوفوا واش كاينه الجزائر العاصمة في وسط هاد الوجهات السياحية اللي مذكورة في الموقع. كما كتشوفوا فيتنام، مكسيكو، البرتغال، كولومبيا، اليونان، تايلاند، بوليفيا، رومانيا والمغرب، ولا وجود للجزائر ولا الجزائر العاصمة.